رجع. انت عاوز ايه يا علاء؟ ماني قلت لكم افك ميه وارجع لكم تاني. والنبي شكله عسل، خليه يقعد يسلينا شويه والنبي حراق. ماشي. بقول لك ايه صحيح؟ ايه؟ بابا بهلول طالع واطي معاك ازاي؟ طالع واطي؟ ايه اللي واطي؟ ده طالع واطي بعد ايه؟ قول لي بعد ايه؟ بعد ايه؟ بعد ما خدمته بعيني واعتبرته ابويا اللي عمري ما شفته. ما انت اللي ما سمعتش كلام ورده، يبقى تستاهل. يا استنى يا سخن، انت تعرف ورد منين؟ انت تعرف ورد منين؟ قول لي. ما اعرفهاش، ما انت اللي قلتها بحكايتك، ما اعرفش. ايوه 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 اسف، انا اسف، انا هقول لك. اصل بابا هلول ضحك عليا في فلوس 15 سنه، وهو عنده شويله زي البطاطس، زي شويله البطاطس مليانه فلوس. الفلوس دي تحمير ولا طبيخ؟ بتتمقلسوا عليا؟ اه طبعا. الله يسامحكم، بس وكتاب الله انا مش بكذب، انا شفت الشويله بعيني، بس هو خفاها وانا ليا فيه 5475 جنيه. ايه ده؟ نهار اسود، نهار اسود. ثوره. سعره 5000 ده. ايوه سعره. طيب خلاص انساها. ايه؟ بقول لك ايه؟ ايه؟ الفلوس الكتير فين؟ مش عارف، محدش يعرف مطرحها غير ورده وابو بهلول. حلو. ايه؟ حلو الكلام. فين ورده؟ هربت، هربت ورده، هربت. وكمان فوزي مش عارف هو راح فين. يا ترى انت فين دلوقتي يا فوزي؟ فوزي مين؟ ابنها؟ لا القرد. تصدق انه شبه سعادتك الخلق النطي؟ يا سبحان الله. هو حضرتك ليك قرايب قرود؟ ولا ايه؟ ما تغلطش في الكلام وركز معايا. ايش؟ قرد ايه؟ يا عمي سيبه، انا فاهم الدماغ. بس بقى استنى بقول لك ايه؟ ما تكلمش امي معاك، ركز واعي للكلام. ماشي. مين اللي معاه الفلوس دلوقتي؟ ورده ولا ابو بهلول ولا فوزي؟ لا فوزي ابن حلال، ابو بهلول اللي ابن كلب، اما ورده يا سلام عليك يا ورده. طلعت اصيله وجدعه، مع ان يا اخي ما كانش يبان عليها خالص. طب ابو بهلول بقى فين؟ اتعكش، الحكومه عكشته، عارف ليه؟ قول لي ليه؟ ليه؟ لان من فعر فحره لاخيه فقع فيه. يقول لك فقع فيه. طب بص دلوقتي الفلوس دي محدش بقى يعرف يوصل لها غير ورده. إيه؟ صح يا عم؟ انت اسمك ايه يا ولد؟ فوق. انا بتكلم بجد وما تعطلش معايا. اسمك ايه؟ مكتب الله هوجا. يا سبحان الله يا مع حسين الصدق. ايه؟ انت اسمك هوجا؟ ايوه. انا اسمي رامبو. الله. اه والله العظيم. اهلا. هو انا جاكي شان. شاكمان؟ جاكي شان. عاشت الاسامي، عاشت الاسامي. سبحان الله، شوف الصدفه الحلوه. بقول لك ايه؟ احنا خلاص اهو داخلين على مصر، يلا بينا. استنى. بقول لك اهو. ايه؟ وانت مش عايز ترجع ال 5475 جنيه بتوعك؟ هترجعهم لي؟ اه بس تعطلني على ورده، تعطلني على ورده وانا اروح اجيب لك الفلوس منها. تعرف توصلني بيها؟ لا. ليه؟ ماني قلت لك هربت، قلت لك هربت، وكمان فوزي شكله هرب معاه. يا ترى انت فين يا فوزي؟ يا سبحان الله، يخلق من القرد 40، والله العظيم فوزي يا حبيبي. انت بتعمل ايه يا عم؟ انت هتمشي ورا واحد عبيط زي الواد ده؟ فانت انا عبيط؟ ده انا قمت ضد الراجل. هنفضل حاجه؟ هنفضل حاجه؟ نسيبك لوحدك يا بابا. بس ملوش حد غيري. خلاص طيب. بص، طب هقول لك على حاجه، عايز اعرف منك حاجه. انت ليك حد في مصر؟ ليه السيدة زين؟ اللي هو ازاي يعني؟ مش واخد بالي. انا اقول لك، أصل سجادة السيدة زينب أحن على البني آدم من حضن أمه. يا فوزي يا حبيبي. إيه ده؟ يعني مالكش مدوى يعني؟ ما تمثلش بقى وتعمل لنا فيها درويش. هناخده معانا. تاخدوني معاكو؟ أيوه. عارف ليه؟ ليه؟ عشان نجيب لك حقك. عارف هنجيب لك حقك ليه؟ ليه؟ قول لي ليه تاني؟ ليه تاني؟ عشان أنت واد غلبان. إيه؟ وإحنا ناس محترمين وجدعان وبنحب نجيب حق الغلابة. ايوه ايوه. يا عمي انتوا جدعان قوي. لا انتوا جدعان. معلش اقسم بالله انا عبيتك لانك فوزي قدامي. اقسم بالله يا حبيبي يا فوزي. فوزي.